السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في قناة نيزو كيتشن. الفيديو ديال اليوم فهو عبارة عن لانيفرسير اللي وجدت لمنياس. لا سوربريز اللي عجبتها بزاف، دونك بقاو معايا في هاد لا فيديو باش تشوفوا جميع التفاصيل كيفاش حضرت الكاتو ديزاين بور لا بروميير فوا، وكذلك لي سابلي بورسوناليزي تيم ديال كيتي ولي ماغنوم ولي بوب كيك. ما بقاش لي الوقت فاش نصورهم، دونك المره الجايه ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم. دونك بقاو معايا في هاد لا فيديو باش تشوفوا جميع انواع التفاصيل وكيفاش داز لانيفرسير بعد اللقطات، وكذلك المفاجاه اللي عجبت الاء بزاف بزاف. وكذلك لا كنتو اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش انكم تدعموني بلي لايك ديالكم، تخليو لي لي كومونتير زوينه، وكذلك تبارطاجيوها مع العائله والاصدقاء. بقاو معايا باش تشوفوا طريقه ديال التحضير ديال سابلي بيرسوناليزي وكذلك لو غاتو. فبالنسبه للمقادير فعندي هنا 125 غرام ديال الزبده و125 غرام ديال السكر كلاصي، فاني، ونص كاس ديال الزيت وبيضه، و500 غرام ديال الطحين من النوع الممتاز. دونك هنا كندير الزبده مع السكر كلاصي والفاني، وكنخلط جميع المقادير مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم. كيف كتشوفوا فهنا ولات بحال اون بوماد. ابري عاد كنضيف ليها بيضه وكنبقى نحرك بشويه بشويه. الان كنضيف نص كاس ديال الزيت وانا كنحرك حتى جميع العناصر كيدخلوا مع بعضياتهم. ابري عاد كنبدا نضيف الطحين بشويه بشويه. دونك كنبدا نضيف الطحين بشويه بشويه، وانا كنعجن بالاطراف ديال الاصابع ديالي، حيتاش الصابلي كيف كتعرفوا ما كيتعجنش بحال الخبز. دونك كتحاولوا انكم تعجنوا فقط بالاطراف ديال الاصابع وبشويه بشويه. فمن بعد ما كنعجنوه كنخليه يبات واحد الليله كامله اولا على الاقل 6 سوايع في الثلاجه، باش هكا العجينه كتساعدنا باش نخدموها. دونك هنايا العجينه نقسمها على جوج، لانني انا غنخدمها على جوج المرات، غنخدم التيم ديال كيتي وغنخدم تيم اخر. دونك هنايا كيف كتشوفوا عندي هاد المقاطع اللي كيتباعوا عند المحلات الخاصه بديك اللوازم ديال الحلويات. دونك هنا على حساب نتوما كتخدموا بالمقطع اللي غادي يخدم لكم مع الكاطو او لا سابلي بيرسوناليزي ديالكم. هنا غندخلهم في الفران، وهادو معايا لي ماغنوم لي بوب كيك كنبارطاجيهم معكم المره الجايه ان شاء الله. دونك هنا عندنا لا باتا سكر، انا خديت لا باتا سكر في الغوز وفي البلون. دونك راه كتباع واجده، تقدروا نتوما تخدموا بلا كولور اللي بغيتو، على حسب كيف قلت لكم التيم اللي غتخدموا به لو غاتو ديالكم، هو اللي تحاولوا انكم تخدموا به لو سابلي، وكذلك كيفاش تخدموا لي ماغنوم. دونك بقاو معايا في هاد باش تشوفوا جميع التحضيرات اللي حضرت باش نزوق لي سابلي ديالي. فمن بعد ما طاب لي الصابلي ديالي كيجي على هاد الشكل كيف كتشوفوا، وهادو هو اللي الزواق اللي خدمت بلا باتا سكر كي كتشوفوا. دونك خدمتهم، وهادو لي صابلي اللي بقاو ليا من هذيك العجينه، دونك ما ضيعتهاش، خرجت منها هاد لي صابلي صغار. وهنايا فانا كنبدا نوجد في الزواق ديال النونوسات ديال كيتي. دونك العينين كنديروهم بنوار والنيف بلو جون بلا باتا سكر.
دونك كي كتشوفوا كلشي كيتخدم بلا باطا سكر. كي تكون عندكم راه كتاخذوا غير شويه شويه من الحاجه باش ديروا الديكوراسيون ديالكم. انا ديجا كانت عندي لا باطا سكر نوار ولا باطا سكر جون، دونك خدمت بيهم وكنديروا لهم هذيك زغيبات من الجناب باش كتجي على كتجي نفس الطعم ديال كيتي. دونك هنا الصابلي ديالي كدهنوه باي حاجه، يا اما كونفيتور يا اما ناباج يا اما اي حاجه عندكم كراميل. فوا كيجيو على هذا الشكل هذا وبقاو معايا دابا باش غادي نوجدوا الكاطو وكذلك الديكوراسيون ديال الكاطو. هادو هما المراشم باش غادي نخدم باش غادي نزوق. بقاو معايا باش تشوفوا التفاصيل كامله. دونك عندي لا باطا سكر بلون روز وجون. الان غادي نوجد لا جينواز ديالي. غادي نحط لكم مقادير مضبوطه ان شاء الله في صندوق الوصف. دونك عندي 4 البيضات، عندي كاس وربع ديال الحليب، وكاس الا ربع ديال الزيت، كذلك عندي الطحين، 2 خمارات، وعندي سنيده وجوج فاني. دونك غنخلي لكم مقادير في صندوق الوصف ان شاء الله. دونك في اناء كندير البيض، كندير 4 البيضات ديالي، كنزيد عليهم قبيصه ديال الملحه وكنخليهم يطلعوا مزيان. دونك كي كتشوفوا من بعد ما طلعوا دابا غادي نبدا نضيف عليهم السنيده بشويه بشويه. خاص الخليط ديال البيض مع السنيده يطلع بيض، يجينا بيض باش هكا كنعرفوا ان البيض ديالنا طلع مزيان.
هنا كيبقى لي الطحين وكذلك الحليب، فانا كنبقى نضيف شويه طحين شويه حليب حتى كنكمل الكميه كامله. هكا كتخدم لينا مزيان وما كيطيحش لينا البيض ديالنا. كنخدموهم فقط بسباتو. فالان غادي نخدم الكاناج ديالي. فهنا عندي 400 غرام ديال الشوكولا اونغوبي، وكذلك مع 200 مل ديال لا كريم ليكيد اللي كنسخنها. دونك كنحاولوا اننا نخدموا بشوكولا اونغوبي لانه هو اللي كيجي مزيان. من الاحسن تخدموا بهذا الشوكولا، راه هو كل مورسو كيعطينا فيه 100 غرام. كل مورسو ديال هاد الشوكولا فيه 100 غرام. دونك من بعد ما قطعته مزيان غادي نضيف له لا كريم ليكيد سخونه، وكنبقى نحرك بهذا الشكل. كنحرك بسباتو مزيان حتى كتولي لامعه، وكنخليها في الثلاجه كتبات يا اما ليله كامله كنخدمها قبل، يا اما كنخليوها 6 ساعات. الان بقاو معايا باش تشوفوا التحضيرات ديال باش غادي نعمر الكاطو ديالي. دونك هنا خديت 1 لتر ديال لا كريم ليكيد اللي طربتها وقسمتها على جوج. وهنا عندي الكاناش، عندي لي زاروم ديال الكافي وكذلك ديال الكراميل اللي غادي نضيفهم على داك دو كريم اللي خليتهم سامبل. هنا عندي الطبقه اللي كروكونط اللي فيها الفيوتين البراليني واللوز والكركاع، وكذلك شوكولا نوار اللي ذوبت وخلطتهم معاهم. وهنايا عندي الكركاع اللي قطعته دي مورسو صغار. وهنا عندي الكراميل اللي غنخلي لكم الوصفه في صندوق الوصف اللي ديجا كنوجد في الدار. وهنا عندي الكاناش ديالي اللي من بعد ما بات ليله كامله في الثلاجه كيجي على هذا الشكل هذا. دونك بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نخدم هاد الكاطو ديالي وكيفاش غادي ندير ليه المونتاج ديالو. دونك هنا كي كتشوفوا فانا قسمت كما قلت لكم لا كريم ليكيد على جوج. دونك وحده غادي ندير فيها معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الكراميل، وحده غندير فيها لاغوم ديال نيسكافي، باش هكا كنهرسوا هذاك كيجيونا دي غو ديفيرون على الاخر. والكاطو فريمون كيجي زوين. وبقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي ندير له المونتاج ديالو. دونك هنا كي كتشوفوا فانا غادي نكمل لي زيتاب كاملين. دونك درت الكريم وكنت تبقى كروكونط، درت الجينواز، وكنكمل بنفس الطريقه حتى كنكمل الطبقات ديالي كاملين مع الجينواز.
كنحاول انني نسقي الكيك مزيان باش ما تجيناش ناشفه. وهنا كندهن بواحد شويه ديال الكاناش وكنخليها ليله كامله تبات. هنا غنوجدوا ديكوراسيون باش غادي نزوقوا الكاطو ديزاين ديالنا. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال البوفيه ديالنا اللي وجدت الالاء. كنتمنى انه يعجبها، وبقاو معايا في هذا الفيديو باش تشوفوا الفرحه ديال الاء من دخلت للدار ولقات هاد لا سوربريز. وكذلك كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وبقاو باش تشوفوا بعض اللقطات من لانيفرسير.